وأن أول من كتب في هذا الفن قبله فيما وصل إلينا عالم آخر، وهو العلامة أحمد رضا خان الحنفي. أحمد رضا خان الحنفي له رسالة اسمها الروض البهيج في آداب التخريج. الروض البهيج في آداب التخريج. قال صاحب كتاب تذكرة علماء الهند في ترجمة الشيخ أحمد رضا خان، قال بعد أن ذكر الكتاب المذكور من مؤلفاته، قال: إن لم يوجد كتاب في هذا الفن فيمكن القول بأن المصنف هو موجد هذا الفن، أي فن التخريج. قال هذا كلام الشيخ عبد الرحمن علي المتوفى سنة 1325 هجرية في كتابه تذكرة علماء الهند. طيب، هل هذا الكلام صحيح؟ نعم، هذا الكلام صحيح. الروض الबहीज फी आदाब तखरीज, इल्म तखरीज के मौजू पर यह एक नादरे रोजगार और एक मुनफरिद रिसाला आला इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह अलैह ने, जो कि इल्म हदीस ही का एक समझे शुबा है, इस पर आपने तस्नीफ फरमाई। और उलमाए अरब भी बोल उठे कि ये जो किताब है अर्रौदुल बहीज फी आदाब तखरीज, इस फन के मुजिद भी मौलाना अहमद रज़ा खां मुहद्दिस बरेली रहमतुल्लाह तआला की ज़ात अक़दस है।